أستاذ عمرو زكي أحد أبناء النادي الإسماعيلي. آه، حضرتك قدمت على منصب النائب، وبعد كده النهارده شفنا حضرتك بتتنازل الأستاذ خالد فرج. عايزين نعرف إيه السبب وإيه التفاصيل. الأول أنا بحييك يا إبراهيم وبقول لك أنت شاب محترم ومهذب، وأنا بحيي السادة موقع النادي الإسماعيلي الرسمي، بقول لهم كل سنة وأنتم طيبين شهر رمضان. اللي بيحب النادي الإسماعيلي ما يهموش منصب، ما يهموش كرسي نائب، كرسي رئيس، كرسي عضو، ما يهموش. اللي عاوز يدعم النادي الإسماعيلي بحق سواء بره أو جوه هيدعم النادي الإسماعيلي. طبعا دي حاجة مش غريبة عني، أنا والدي الكابتن زكي عبد الرحمن مدير الإسماعيلي في عصر الذهبي أيام رضا وشحتة وأميره الله يرحمه. زرع فيه حب النادي ونكران الذات. اتصل بي الحاج محمد ابو السعود، وانا اكن الحاج محمد ابو السعود كل حب واحترام وتقدير، وفي مقام والدي، وكنا في مجلس واحد في 94 مع بعض، كان هو وكيل مجلس وهو مجلس الاداره. والراجل اطلعني ان هو هيدعم النادي بمشاركه المهندس ابراهيم عثمان متمثله في المهندس خالد فرج. فوجدت ان هم الوحيدين اللي يقدروا يستشفوا النادي الاسماعيلي من ازمته الحاليه، مع تعهدي بتنفيذ برنامج الانتخابي وانا خارج مجلس الاداره، عشان ارد على المشككين اللي بيقولوا ان عمرو زكي ما بيقدمش حاجه الا هو جوه المجلس. لا، انا هقدم للحاج محمد وخالد فرج وانا بره المجلس. لذلك استجابه لطلب الحاج محمد ابو سعود واقتناعا بقدرات خالد، انا بعلن ان انا نزلت لخالد فرج وبدعم قائمه محمد ابو السعود وقائمه المعصمانين متمثله في خالد فرج نائب، وابراهيم ابو علي تحت السن، وحسين ابو السعود، وانا بدعم قائمه ابو السعود وخالد فرج. أستاذ عمرو، يعني هل التنازل بناء على اتفاق في البرنامج الانتخابي؟ هل في برنامج اتفاق كان بين حضرتك وبين أستاذ خالد فرج في التنازل جه بسبب كده؟ لا، وهل البرنامج الانتخابي بتاع أستاذ خالد فرج كان هيطبق نفس البرنامج الانتخابي بتاع حضرتك؟ حضرتك كان الاتفاق بيني وبين الحاج محمد ابو السعود، انا خالد فرج اخويا وحبيبي من اكتر من 20 سنه، مفيش اي مشاكل بيننا، احنا اصحاب وتربطنا علاقات وطيده بيننا وبين بعض. انا تدعيمي للنادي الاسماعيلي هيكون ان شاء الله بالتوازي مع محمد ابو السعود، الحاج محمد ابو السعود والمهندس خالد فرج، وان شاء الله نحط ايدينا في ايد بعض، وهيكون برنامج حقيقي واقعي لان هم القادرين على العطاء. يا جماعه، اللي بيحب النادي الاسماعيلي يبقى فيه نكران ذات، يبقى فيه اعتراف بالواقع. الناظر ابراهيم عثمان اقوى واقدر واهم واحد يقدر يدير النادي الاسماعيلي، فان احنا الراجل يبقى متواجد بصفه ليه ممثل جوه مجلس الاداره، ده شيء احنا بنشكره عليه، ونقول له مهندس ابراهيم احنا عشان خاطر حضرتك واسمك واسم العيله واسم المعلم، وعشان خاطر بناء على طلب محمد ابو سعود والاخويا خالد فرج، انا بتنازل لخالد فرج لان فعلا هيشيلوا النادي الاسماعيلي من عصرته، وانا ايدي في ايدهم، وانا بره هنفذ برنامج الانتخابي وهقدم كل اللي انا اقدر اقدمه زي ما قدمت قبل كده. ما هو الملف اللي لسه تناوله أستاذ عمرو زكي بالتدعيم؟ البدايه قطاع الناشئين، لما انا يعني منجم الذهب ده هنجيب ان شاء الله، هقدم نفس اللي انا كنت هقدمه لمجلس الدكتور رأفت. بالمناسبه انا بشكر الدكتور رأفت على الفتره اللي هو قضاها، الراجل عدى بالاسماعيلي البر الامان في مرحله صعبه جدا، بشكرك يا دكتور رأفت، انت ومجلسك الموقر على الفتره العصيبه اللي انتوا قضيتوا فيها، واستحملونا ان احنا كنا عرضناكم في حاجه. الاختلاف في الراي لا يفسد الود قضيه، انا كلمه كل احترام وتقدير ليك يا دكتور رأفت، وانت في مقام والدي واخويا الكبير، وانا ان كنت تجاوزت في اي مره من المرات فارجو ان هو يسامحني فيها، لان انا اخوه الصغير او في مقام ابنه. وبشيد بالدكتور رأفت وباخلاقياته وادارته للنادي. نمره اتنين، حضرتك برنامجي نمره واحد رعايه قطاع الناشئين، توفير خبير اجنبي للقطاع، اعاده هيكله القطاع بالكامل، عمل عقود للناشئين عشان ما يهربوش، إعادة الكشافين برواتب ومكافآت تخليهم فعلا يجيبوا حاجات للنادي الإسماعيلي، لأن إحنا عايشين على قطاع ناشئين. نمرة اتنين، أنا بوعد أعضاء الجمعية العمومية حتى لو أنا بره مجلس الإدارة هرجع لهم اللي هو البلاج الشعبي، الشاطئ الشعبي اللي خده نادي الملاحه، ان شاء الله نقدم للمحافظ بعد انتخابات مجلس الاداره دي، وهنرجع الشاطئ ده يبقى خاص للنادي لاعضاء النادي الاسماعيلي، عشان نقدر نزود العضويه يا ابراهيم، عشان احنا بنطالب الناس تزود عضويه، لازم نقدم لهم خدمات. العضويه دي حتى ما تدخلهمش يتفرجوا على الماتش، العضويه دي بييجوا يدوا الزخم بيها في الانتخابات، يعني كتر خيرهم ان هم بيجددوا اساسا. ان شاء الله نادي النخيل هنبدا فيه فورا، ونحط ايدي في ايدهم بان يكون في نظام شركه BOT
ونظام استثماري معين لانشاء نادي النخيل يكون على احدث طراز لاعضاء النادي الاسماعيلي. اعضاء النادي مش اقل من اعضاء الاهلي والزمالك، لازم يكون لهم مقر محترم، واحنا بنوعدهم هنساهم بشكل فعال في نادي النخيل يكون نادي قوي جدا. وهنا نقدر نتكلم على العضويه وزياده العضويه، ونقدر نتكلم ان احنا عاوزين نزود قيمه العضويه لدعم النادي الاسماعيلي. بالنسبه لرابع حاجه برنامج الانتخاب انا حافظه على فكره، مش مكتوب البرنامج هو الميموري عندي. انا بنكون مجلس للشرف، طبعا المهندس محمود رئيس الشرف، هنجيب برضو اعضاء للشرف ورئيس مجلس الشرف من الخارج ومن الداخل هيدعموا النادي ماديا، وده متعارف عليه في دول الخليج. هعمل توأمة مع نادي خليجي عشان نعمل فترة إعداد في الخارج بالمجان على النادي الإسماعيلي. يعني اللي يقدر يعمل حاجة بعلاقاته بقدراته يقدمها للنادي. النادي يا جماعة محتاج كل حد بيحبه وكل حد مخلص حقيقي. لذلك أنا قلت بره، وبعدين تردد ان حزب الحريه والعداله بيساندني في انتخابات النادي الاسماعيلي. انا عضو في حزب الحريه والعداله، لكن حزب الحريه والعداله بعيد كل البعد عن انتخابات الاسماعيلي، وهو اعلن من الاول ان هو مش هيشارك في انتخابات الاسماعيلي، ما بيساندش حد. كان العضو ما كانش بيساندني فيه على المستوى الرسمي، ما كانوش بيساندوني بال حضرتك. فتنازلي هذا يؤكد صدق ومصداقيه تصريحات مسؤولي حزب الحريه والعداله ان هم مش مشاركين في انتخابات نادي الاسماعيلي، وانهم ليس لهم اي دخل بالانتخابات، وانهم هيدعموا اي مجلس قادم اذا طلب منهم الدعم. حضرتك استاذ عمرو صوتك موجه لحد معين؟ طبعا بتدعو الناس لتوجيه صوتك لحد معين؟ طبعا صوتي موجه لمحمد ابو سعود وخالد فرج. اذا استاذ عمرو زكي يؤيد هذه القائمه بشكل رسميا انا واصواتي كلها مع محمد ابو سعود وخالد فرج، يعني لصالح النادي الاسماعيلي رسميا تاخدها تصريح عن لكن مش خلاف مع اي حد، ولكن حضرتك شايف ان الاصلح سعد الجندي اخويا، علي الباكستاني اخويا، محسن ابو جريش اخويا، ولكن انا شايف من وجهه نظري في الفتره الحاليه دي ان الرجل هذه المرحله محمد ابو سعود وخالد فرج. انا بايدهم رسميا. استاذ عمرو كل التوفيق لحضرتك المرحله الجايه. اشكركم على استضافتكم، انتم موقع مميز، وتمنياتنا الموقع بمزيد من التقدم ان شاء الله. كل التوفيق لك يا